شوف خويا، احنا كي تعود القهوة ب 100 نبيعوها ب 3000، ما عندناش مشكل. وين donc المشكل؟ الدولة وفرتها ها. ولزمت عليكم تبيعوها ب 3000. هي معليش، احنا صحيح. موجودنا هارد الحيطه، موجودنا السعر وعطيناه، خلصنا، جاو عداو الجماعه، قال لك روحوا درنا، ما روحوا درناها ما. Donc c'est le prix fixe. اني 30 دينار ما تزيدش تعاود ترجع شوف ليه. خويا العزيز. مش حنا نعديو من هنا 30 دينار ومن بعد ترجع انا راح 5000. نحبس، شوف، مازال لي واحد الكيلو نكملو ونحبس. جاب لي القهوة بالسومه ديك بالسوا، مرحبا، ما كانش يجي récupérer تاعو. الشيخ، ما بقاش نكملوا ونرجع. Non، سمح لي. 3000 c'est 3000. معك. إيه، كملوا. هذا قرار من الدولة دارته. على بالي. يعطيك الصحه. كملوا. قرار la journée هذا دارته الدوله، القهوة اي عند الجماعة les distributeurs باينين في الخروب ولا هنا في المثال، قهوة ب 100000 تشريها ب 100000. ايه، مقبوله. تعصر القهوه، ال gobelet تاع القهوة تعصر ب 3000. خلاص. اعطيني رخص الاستغلال.